السلام عليكم، شلونك ريس؟ حياتي، شلون صحتك؟ اخبارك؟ شلونك؟ حياك الله. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ بعد روح عيني. عمري، عندي حالة طارئة بالمستشفى، والدتي مريضة ومحتاجين تبرع بالدم. دم؟ اي والله. بس دم؟ بس دم حياتي، وصار ساعة ادور على احد، ما حد ينطيني هنا تبرع بالدم. عمي صدق. ماكو غير الجيش العراقي. شنو السالفة؟ دم، كأنك على دم. بعد دم وفلوس. قلبي. بخدمتكم احنا. فدوى اروح لك عمري، تسلم لي. بس دم. سهل عمي، دم بس. اي موجب. علي ايش قد يصير دم؟ بعد قلبي، بعد قلبي، على راسي والنعم من عندكم، فدوى اروح لك. إذا بس والنعم دم. والنعم من عندك. فلوس. تقدر بس شلون؟ سيارة، بسيارتكم ناخذني. بعد قلبي تسلم، تقدر تحضر وياي شيء هذا؟ يحضر وياك عادي. فدوى اروح لك، والنعم من عندكم والله، على راسي الجيش العراقي، بس من رخصتك دقيقة.